نكون معكم مجددا مع الشاعر يحيى الفيفي بقصيدة جميلة. مرحبا ومسهلا. حياك الله يا اخي يحيى. الله يسلمك ويبقيك. اولا مسي على الجميع والمشتركين وعلى إدارة القناة قناة الواقع، ونشكرهم على الاستضافة. الله يحييك. يقول: حمست الشعر في راسي وقنت الفكر بقناد، وقدمت أول فناجيل الشعر الفخر الأوطاني على سلمان بن عبد العزيز مغربل الحسات، صليب الراس ومحنة قوية الباس وإنساني. على سلمان بن عبد العزيز مغربل الحسات، صليب الراس ومحنة قوية الباس وإنساني، وبن سلمان قايد نهضة الدولة على الميعاد، رفيع الشان ومجمل وطلق الحجاج ولساني، في عينه رؤية الدولة بعقل واعي ومراد، وكل الشعب في عيونه وهو في كل الأعيان. سميد الحاكم عادل فيه من حازم وراد، نبيه وقفته تبري العليل وتكرم العالي، وفنجال الشعر باقي على أهل الوفاء الصاد، بحيل الطيب والنخوة وكيف البن خولاني. جنودك يا وطننا فالنوايب للعدو مرصاد، بدين الله والحكمة وحد السيف شاماني، جنود مرابطين وللوطن درع وعمد وسناد، لهم من الدعاء وبعد الدعاء شكرا وعرفاني، ولا زال الشعر باقي مع حب الوطن ميعاد، باسم فيفا وهل فيفا يجيك الشعر طرباني. ولا زال الشعر باقي مع حب الوطن ميعاد، باسم فيفا وهل فيفا يجيك الشعر طرباني، ولا نال الوطن شامخ على طول السنة يزداد، وحنا محزمة يبشر بنا في كل ميداني، نشيد بالشهامة صرح وافي يروي الأكباد، وندفن كل كايد في الزمن ونزبنا الجاني، لنا عادات نتنومس ورثناها من الأجداد، لنا فزعات للصاحب تكبل كل شيطاني، يتوه اللي جارينا يتوه اللي يجعلنا ضداد، هذاك محال يوصلنا هذاك يطيح ويعاني، ربينا في جبال وافية تشهد لها الأشهاد، جبال شامخة برجالها على المرة الأزماني. ربينا في جبال شامخة ربينا في جمال الوافية تشهد لها الأشهاد، جبال شامخة برجالها على المرة الأزماني، كسبنا كلنا موسم بفعل الطيب والأزناد، وخذنا المركز الأول وخذنا المركز الثاني. سلامتك.